عاوتاني صباح الصهد، يا ربي ترحمنا. ايوا نوض ندير شي طرح د المسمن على ما يفيقوا هادو. عيطي ليا. اللي ما داهاش مغربية ويعاود السواج، ديها مغربية، ديها كازاوية، ديها وجدية، ديها مراكشية، ديها ريفية، ديها أكاديرية. وفيقوا تفطروا والفطر واجد. كبورة الشر زيدي كبي اتاي الله يرضي عليك. واش فراسك ان المغربي هو الكائن الوحيد في العالم اللي كتكون الطنطينه والصهد maximum وتيبغي يشرب اتاي يكون مشحر باش يبرد عليه؟ ايوا قولي سبحان الله. ودوي على راسك، اما انا ولدك بغينا شي la vanille، شي la glace، شي عواصر. ايوا واش غنديرو؟ الله يجيب اللي فهمنا. غادي تفطري ب la vanille الهيشه. ايوا انت تهضري على راسك، اما انا وليدي حبيبي عزيز علي اتاي والمسمن بحال باه. لا بابا حتى انا بغيت la vanille، هذاك اللي تيكون ما بين جوج الباسطات. بابا امتى غديني la piscine؟ كل مرة كتقول لي غدا غدا، امتى غنمشي؟ ياك بغيتي غير la piscine؟ ايوا صافي غفطر وغادي نديك ليه دابا. oui ويلي ويلي ويلي، ومشي نتغدى قبل ما يطرطق فيا شي عرق. يا ربي على حرارة، الله يا ربي على حرارة. تي واش الشمس غتدخل عندنا للدار ولا شنو؟ 50 درجة فرنهاير. قولي يا ولدي كي جاك la piscine بعدا؟ عيانة بابا. وهذا راه حسن من la piscine اللي كنتي باغي تمشي ليه، هذا راه عندك في الدار بحال ناس البيلا، راه كيسميوه الجاكوشي. واشو سبحان الله تا هاد المشاش هادو واش خفاني المساكن بالصهد. هذاك صفر الهيدوره، واش انت ما تخدم ما تردم، بقى غير تاكل ومحط لينا في الدار. يلا نوض دقعد دقعد، والله يلعن ما يحسن. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحتى المش حسدنا على الراحة. يلا تمطق ليا مع راسك، نعيط لك على كبوره طرق لك الكبايله. الله يا ربي الله. المهم على صهد، لا بزاف بزاف، انا خاصني شي حل. ما غنطيب الغدا حتى نجمع ديك الصاله هي اللي مصهده الدار. الشعيبي Run. اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. ياك لاباس، اش كاين؟ نوضوا تحركوا ليا من هاد البيت، خاصني نجمعو باش يمشي الصهد. ايه مرحبا. حممتي داري. ماما ماما اجي هزي بيا حتى هذا باش نحس براسي كنطير. الله على راحة. ايوا دابا ارتاحيت، الصهد والغبره راه ما كيتلاقاوش. ايوا بارك عليا نتكا نرتاح شوية. ويلي ويلي مازال ما نصبت الغدا. بعدوا من البيجامات الله يعطيكم مصيبة، وديروا قلب وبعدوا من البيجامات اللي كتشقاو بهم. وبعدي من البيجامات ديال النمار وديال البقار وديال، بعدوا من دوك البيجامات راه ما خدامينش ليكم. بعدوا من زيوف حياتي، بعدوا من صندالات الميكا في الدار، لبسي بانطوفه بحالك بحال العيالات، واتي فلوس كيمشيو في الخاويات. لبسي بانطوفه، شري بانطوفه، بانطوفه تكون زوينة في لون مزيان. صندالات الميكا اللي كتدخلي بها للطواليت ماشي هي اللي تدوري بها، هي تخرجي بها عند جارتك. صنداله ديال الطواليت، بانطوفه ديال بيت النعاس، بيجامه، شري بيجامه ديال النعاس. والبينكا والو. ما عنديش، راه كتشيطي الفلوس ملي كتبيع. يا شري ويلي، واش بيجامه هذا ديال النعاس. شواف؟ تبغي تنعسي دوشي ليا مع راسك كيك الشوفو كاين. والجهل وظهري دارني، دارك دارك، حيت مسطيه كاع النهار وتدوري كي la balance. شوية عليك، شوية عليك، دخلي دوشي وما ديريش الماء سخون، انت باغا تكملي ضلوعك بحال فيك الجهل. بارد، بردي الماء يصحصحك، فهمتي؟ شي vitamine C، دخلي لبسي ليا البيجامه ديالك ونعسي، وفازلين في الليل بحال ما هكا، وجلسي انت كتجي الغطا شي ما بقاش هادشي. والله الا الهضرة عنده في الصميم. ايوا نوض اختي فزق ليا شي كيلو د الحنة، ايوا نطلع سيديداتي ورجيلاتي ونصبح حتى السوالف. هاي هاي كبوره. ايوا تبارك الله عليك، راكي ناشطة مع راسك، وخلينا حنا كنموتو بهاد الصهد. طلق عنا هاد الكوكوت هادي راه هي اللي تصهدنا الدار. دابا واش الناس في هاد الصهد كيديروا الجميلة؟ دابا الناس راه تياكلوا الفواكه وشلاضه. دابا انت غتغدى شلاضه، والله يعطينا وجهك تنكون ما كنعرفكش. صافي بركة من هاد الهضرة الخاويه، راكي كتهضري وكيزيد الصهد. قولي لي هاد ال congélateur خاوي؟ لا راه عامر. وعلاش بغيتي؟ وعلاش عامر بالسلامة؟ الحولي راه سالينا زعما. ايوا فيه شوية الشحمه، شوية الخبز كارم، ايوا داكشي كيتجمع عام على عام، راك عارف. ياك وحقر عليا غير انا، رمي داك الربل ديالك راه جمعتي عندنا البنوات والمسامر، وانتي كاع البنوات والمسامر مخليها من هنايا. الشحمه د الحولي ديال 2010 باقي مخدم عليها الضو لحد الان. يلا رمي عليا هادشي وفرشي ليا شي حاجة تما راه بغيت نتكا. اشنا هو؟ واش الصهد اثر لك على راسك ولا شنو؟ نحيد الشحمه ديالي ونخشي في بلاصة هاد الشحمه كاملة وما صالحه احسن الخليع. بزاف عليك تنكون شحمه، شي هاد الفورمة ديالي راه ال muscle ينطح ال muscle. ايوا شوف، وسير بدل ساعة اخرى اللي عندك شي ماطش اتفرج فيه، ما كاين والو دابا. وعلى مالي مسطي نخرج للقهوة في هاد القايله. يا ويلي على رجال هاد الوقت شحال فيكم تلفشوش. على بالسلامة انا ما مشيتش تقضيت في هاد القايله، وجيت وجمعت الصاله وطيبت الغدا، ودابا شوية غنطلع للسطح نصبن شي زرابي، ومن بعد عاد غنمشي للحمام مع راساتي. انت النهار كامل وانت متكي. هادشي كامل باش يقولوا عليك حادقه، راه غتبقاي هكذا غادي تجيبيها في عظامك. انا المرا الحدقه بغيتي تكوني حدقه، ديما غرقه بشغل دار يا لالا بزاف عليا، انتي في الدار عسكرية وراسك ناسيه، في حداقه كاع تيجاب خلي راسك نساي. الله يرحم لكم الوالدين الدريات، حطوني غير في الصالون. ما يكون عندك باس اختي كبوره، الله يشافيك. حمي راسي قوس عليا، عينوني عطاوها ليا. عظامي كاملين كيضروني. مالك كبوره ياك لاباس؟ قالوا لي سخفتي في الحمام. وعينوني شافوني داخله بالحنه، عينوني عطاوها ليا، سخفت. ماشي بعاد يكونوا داروا ليا السحر. ورا السحر اللي داروا ليك وسميتو 45 درجه. ما كتشوفيش هاد القايله هادي وانتي ما كاين غير من هنا لهنا. مالك واش روبو؟ راه الله سبحانه وتعالى راه عطانا هاد الجسم امانه عندنا، خاصنا نحافظوا عليه. ايوا بشوية على راسك وتهلاي في راجلك وان شاء الله بيكون الخير. ايوا بشوية عليك فهمناها، وتهلاي في راجلك اش دخلها الهضرة؟ وراجلك هو اللي كيعطيك النصيحة.